معانا النهارده عربيتين، عربيه مستعمله وعربيه جديده، وهديك مواقف انت كمحرم قول لي هتركب ايه فيها وليه. جاهز. كورولا 2025 اعلى فئه ولا بي ام دبليو 320 اي موديل 2018؟ منافسه غير عادله بس ماشي. محرم لو بيسافر كل شهر سفريه 500 كيلو هتركب ايه؟ 320 ثبات، اداء، عزل، راحه في القعده اكتر. ماشي. محرم لو هيرجع بيها من الشغل كل يوم في الزحمه؟ كورولا طبعا. ليه؟ مصاريف تشغيل اقل، اداء تكييف اقوى بكتير في وسط الزحمه ودرجات الحراره العاليه، استخدام عربيه المليون كيلو ببساطه خالص. طيب لو محرم هيبيعها بعد 3 سنين؟ لو مش فارق معايا اللي انا قلته في الاول خالص، كورولا طبعا. ريسيل افضل بمراحل. تبيعها وانت قاعد على القهوه كده، ممكن وانت قاعد كده فاهم تلاقي حد جاي يقول لك تبيع يا باشا. طب لو محرم شخص بيفرق معاه البنزين؟ لو بيفرق معاه البنزين هختار الكورولا، بتشمه. طب احنا عارفين كلنا ان محرم مش بيفرق معاه الصيانات جدا، تختار ايه؟ كورولا برضه. ليه؟ اولا سيرفيس مانيوال بسيط خالص، عربيه ما فيهاش تفاصيل كتير، زائد ان صيانتها معروفه وسهله تتعمل في كل حته. يعني لو انا هطلع من التوكيل او هفضل في التوكيل فمش هتفرق كتير. تمام. لو العربيه دي مش لمحرم لوحده، ليه وللبيت، تختار ايه؟ كورولا. ولو ليا لوحدي هختار ال 320. لو انت فارق معاك الاداء والايمج والراحه فهتختار البي ام دبليو. لو انت فارق معاك الاعتماديه والراننج كوست والصيانات هتختار الكورولا. انا بقى اللي بسالك، لو انت هتركب ايه؟ وكده كده كل عربيه ليها جمهورها. قول لي بقى انت من انهي معسكر؟